السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير بأتم الصحة والعافية. جيتكم فيديو جديد اولا فيديو غنشاركو معكم العشية ديالي روتين. كما عارفين ان هاد مؤخرا وليت كنشارك معكم اليوميات ديالي. قبل ما نبداو الفيديو غنصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك. قبل ما نبداو، كاع اللي كيتابعني، بنات، دراري، اميمات، خوت، كنتمنى انكم قبل ما تبداو معايا الفيديو انكم ديروا لي واحد ال like، ولا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي تشتركوا، راه كاين زر الاشتراك كيبان في الجنب. الا عجبتكم القناة ديالي وعجبكم المحتوى. نبداو الفيديو ان شاء الله. الفيديو كما كتشوفوا انني راه كنت سجلته ولكن الصوت ما بان لياش، داكشي باش دابا كندير التعليق ديالي كنشرح لكم الفيديو. هنايا راه جبت مطربه جديدة وبغيت نشاركها معكم. راكم عارفين كنت شريت بزاف د المسائل جداد ولكن ما شاركتهمش. باقا بيت النعاس كنت شاركتها معكم فاش كانت كتمونطا. دابا المطربه جديدة كان جابها راجلي في العشية، جيت ولقيتها هكا وقلت نشاركها معكم، نصور هاد العشية. ما كاين ما يدار، ما كاين ما يدار، راه نصور معاهم هاد العشية كيفاش دازت. المهم داكشي اللي عطا الله راني صورته. هنا كتعجبني ديك الحلة ديال الميكا، انا عزيز عليا داك تكون شي حاجة جديدة، ديك الحلة كتعجبني. هنا راني حليتها، كنحيد لها l'emballage ديالها صافي باش غادي نركبها ونشاركها معكم. كنتمنى انكم تقبلوا على الفيديو ديال هذا النهار ويعجبكم، وتتقولوا لي على المحتوى الجديد واش كيعجبكم ولا ما كيعجبكمش. الا ما كيعجبكمش نقلبها وصفات. المهم هنا كما شفتوا حيدت لها l'emballage ديالها، حيدت لها ميكا كارطون. دابا غادي نرصيها في البيت. ايوا صافي هادشي ما كان. كانت عندي هذيك راه كنت شاركتها معكم في الفيديو اللي قبل، كنت قلت لكم عرفتي كانت هي وغادي نقادها هي ونقاد ال rangement. هنايا كنوريكم كيفاش داخل فيها السلسلة من الجنب، فيها ديك الطابيه الفوقانيه، وكنت شرحت لكم كما قلت قبل، شرحت لكم قلت لكم مطربه هابطة، يعني راه دوزات حتى هي ايامها صافي، الله يجعل البركة. صافي كانوا شنو غادي نصايب ال rangement، لاني حاطه الناموسيه دابا غير على دوك الطبالي باش الناموسيه كتقعد وكتبان عاد الفصاله ديال بيت النعاس كيفاش دايرة. اما دابا ملي حطيت على الطبالي ما كتبانش الفورمة كاع ديال بيت النعاس، كتبان واخا تلمطي واخا تجمعي واخا ديري ليزار واخا ديري couvre-lit ما كتجيش كاع التلميطه زوينة. هلا نلمطها وتشوفوا كيفاش كتجي التلميطه زوينة. هاد السيمانة نيت ها هو جاب مطربه، السيمانة الاخرى ان شاء الله غادي يصايب لها، يشري دوك البيسو وراه نجار ويشري لها دوك اللعيبات ديال ال rangement باش يريقلهم ليها ونشاركهم معكم. هنا كما كتشوفوا راني حيدت دابا المطربه القديمة. هنا راه شوفوا راني كندير ديك لا الشرجم، كندير ديك الكشه باش كدير لي الظلام الصباح. ها نتوما راه كنتقاتل معاها غير بوحديتي صافي باش غادي نرصيها، صافي باش نخرج الاخرى عاوتاني نحيدها عليا من الطريق. راكم عارفين الضيق ما كيليق شي. وهنا كما كتشوفوا راني كندبز معاها، هادي شوية شتا ثقيلة بزاف. هنايا راني مازال كنتقاتل معاها باش نرصيها صافي. هنا كما كتشوفوا العلو ديالها ماشي بحال الاخرى. ايوا صافي هادشي ما كان. هنايا راني لمطتها، ضربت لها التلميطه باش قلت لكم ملي كتكون ال rangement تكون مطربه زوينة، يعني صافي التلميط كتجي زويونه. هنا راه قديت البيت ولمطتها وشاركتها معكم كيفاش كتجي. المهم تتقولي لي في التعاليق كيفاش جاتكم وكيفاش جاكم البيت، وقولوا لي بالصحة والراحة. المهم هنايا حتى ديك الزربيه غنحيدها ونهبط، عندي واحد الزربيه غنصبنها جاية شوية في اللون ديال بيت النعاس. هذيك الزربيه راه غير حيت الاخرى غادي نصبنها داكشي باش تلقاها حمراء. وهنايا كنوريكم الشكل كيفاش جا. هنايا من بعد ما ساليت خرجت تقديت شي تقديه خفيفة وقلت هي نشاركها معكم. كان خصاتني يعني الا ما تقديتش في العشية. كاين راجل كيعاونني في البنت يشدها لي، ما غاديش نخرج نهائيا. هنا كان خاصني اتاي وخاصني هذا الصابون ديال اليدين حتى هو كانت تسالى ليا، وكان خصني ضروري انني نصبن. جبت معايا تتيت، هذا زوين، هذا واخا اقتصادي والله الا زوين وكيخرج الحوايج. انا جربت كلشي، ولكن هذا فاش جربته مؤخرا كنت صيفط بنتي تجيب لي واحد الماركة وجبت لي هذا، لقيتو كيخرج الحوايج وكيخلي فيهم واحد الريحة زوينة. هنا وجبت الحليب كنحتاجو الصباح، هذا واحد الشوكولاط ديال بيم غزال، وحق الله الا غزال، هذا غتلقاوه غير في بيم، بنين ديال بحال شكل المذاق ديال النوتيلا. وجبت واحد الربعه ديال الزبدة كنحتاجها هكا في البيشاميل، كنحتاجها في البانكيك، كنحتاجها ضروري. وجبت واحد كيلو سفه، كيلو سميده، وكيلو فينو. المهم هادشي اللي كنحتاج، ما كنخرجش، عندي البنت صغيرة ما كنخرجش بزاف. المهم صافي هادشي اللي كاين. وخميره معجونه باش كنوض الصباح كنعجن الخبز والفرص. صافي كانت سالا ليا. كنت بغيت الخنشه ديال الحرش ما لقيتوش، صافي جبت فينو وجبت الفرص الرطب. كنحتاجو نيتا الكيك ونحتاجو لكلشي. دابا غنبدا معاكم ان شاء الله واحد الكراطان للعشاء، قلت نشاركو معاكم. راني شاده التليفون هاي بيدي، قلت ضروري هاد العشية ما تخرجش خاوية. واحد الكراطان كنديرو زويون وحق الله الا زوين فن. كنسلق بطاطا وكنسلق les pâtes مقارونيه vis او اي مقارونيه كما كتبغيو، كنديروهم يتسلقوا. كندير معاهم شوية ديال المليحه. هنايا قطعت صدر ديال الدجاج وقطعت حبه ديال البصله، غادي نشحر البصله وغادي نشحر معاه الصدر ديال الدجاج. غندير معاه شوية ديال الملحة وغادي ندير معاه قبيصه ديال البزار. ما كنديرش فيها انا العطريه باش ما كيجيش، الا درت فيها العطريه كيجي بحالو بحال المرقه، ولا كيجي ما كيجينيش انا بعدا الا قوت فيه العطريه كيجي. كندير فيه جوج وريقات ديال سيدنا موسى صافي، والملحه وشوية ديال البزار صافي، وكنسمو. هنايا كما كتشوفوا راني دايرة بطاطا كتسقطر ودايره les pâtes كتسقطر، وشحرت بصله وستر ديال الدجاج من بعد ما نسمتهم. وهنايا كما كتشوفوا جبت داك ال moule ديال الدجاج وغادي ندهنو بالزبده باش غادي هو اللي غندخل الفران. واخا جاني شوية صغير ولكن ماشي مشكل، كيجي فيه الكراطان زوين. دهنتو هنايا بالزبده صافي. وغادي نجيب نصايب la sauce béchamel. انا كما قلت لكم ما كنصور غير بيد، التصوير جاني شوية معذب صافي. غادي نستف ديك البطاطا كاملة، راه كتجي زوينة ملي كتسلقوها بالملحه. بعض الخطرات انا كنفورها باش ما كتكونش شاربه الماء د السليق، كتجي زوينة التفوار حسن الصراحة الله، ولا تمقليه كتجي زوينة. غير هي مقلية كتجي بالزيت، هزه الزيت بزاف كتقهم، غير كتاكلوا داك الكراطان كيقهمكم في الضربة الاولى. اما ملي كتكون فورة هكا ولا مسلوقة ومسقطره كتجي زوينة. هنايا غنكمل معكم التستاف ديال البطاطا. هاد الكراطان هذا حنايا راه 3 د الناس كيقدنا، ولكن راه كيجي شباعي. انا كيعجبني هكايا كراطان العشاء اولا شي حاجة هكايا كتعجبني. هنايا غادي نرشو ديال الفرماج ما بين بطاطا وما بين الطبقة الثانية. هنا غنشارك معكم البيشاميل. البيشاميل كندير جوج قطع ديال الفرماج، وكندير قبصه ديال البزار والملحه ومعلقة الزبدة، راه كندوب حتى هي الاولى، عاد باش درت معلقه كبيرة ديال الفرص. هنايا هي البيشاميل ها هي وجدت ليا. اللي كتشوفوا دوك الكريكبات راه غير ديال الفرماج. هنايا اش غندير بلا ما ندير ديك الطبقة فوق الطبقة، غادي نلوح les pâtes في البيشاميل، وغنزيد عليهم هذيك صدر الدجاج والبصله حتى هما غنزيدهم عليهم بلا ما نبقى عاد نفرش صافي. عاد غنخوي داكشي كله على بطاطا. هانتو كنحيد دوك الوريقات ديال سيدنا موسى باش ما يدوزو لياش في البيشاميل صافي. وغادي نحركهم مزيان باش تشرب ديك les pâtes ال béchamel صافي، ونخويها على بطاطا. هنا في هاد الوقيته هادي اللي كنوجد انا هاد سميتو، راني درت الفران كيسخن صافي، وغادي ندردر عليه الفرماج وغادي نحشيه في الفران. صافي راه كيجي لذيذ، وحق الله الا كيجي لذيذ وكيجي زوين. انا كيعجبوني بحال هاد الحويجات نصايبهم للعشاء. صافي هنا كندير الفرماج، اي فرماج حمر، موتزاريلا، اي فرماج كان كنديرو، ما عنديش انا الاشكال زعما في النوع ديال الفرماج. هنا كما كتشوفوا راني كنصورها بيد وحده. صافي وغادي نحشيه في الفران. هنا الفران راه سخن، صافي غادي نديرو في الفران غير يتحمر من التحت ويتحمر من الفوق. صافي ونحطو ليهم. وهنايا غادي نقول لكم تسناو الفيديو الجاي، نشاركو معاكم. هنا الشكل ديالها راه ما جاش في التصوير زوين، ولكن هي راه جات لذيذة وروعه. كلشي ملي كتحين تزربوا عليها.